Bonjour à tous قناة ألفا تي بي فرونسي ترحب بكم من جديد. طبعا اليوم غادي نشوفوا ensemble فيديو جديد، درس جديد اللي هو لي كاتيجوري. on va غنشوفوا لي كاتيجوري دي اي تيب اي ديفينيسيون دو 16 figures de style. دونك غنشوفوا de façon récapitulative يعني ريزومي، غنشوفوا دي زيكزامبل وغادي نشوفوا التعريف ديال كل فيغور دو ستيل. دونك اول حاجه غادي نبداو نشوفوا الطابلو هذا، غادي نشرحوا مزيان لي فيغور دو ستيل. دونك غادي نبداو بلي تيب دو فيغور دو ستيل. دونك عندنا لي تيب، من بعد غادي نشوفوا لي ديفينيسيون. دونك لوغ ديفينيسيون، دونك لي ديفينيسيون يعني التعاريف ديال كل تيب كل كاتيجوري. غادي نشوفوا كذلك لي في ريشيرشي، سيتادير علاش الكاتب استعمل لنا هاد الفيغور دو ستيل، وغادي نشوفوا بالطبع اكزامبل يعني امثله بور شاكين يعني بور شاك فيغور دو ستيل. دونك اول حاجه غادي نبداو بها وهي دونك تيب دو فيغور دو ستيل. تيب معنيتها النوع. طبعا هنا في الخانه الاولى طبعا عندنا دي كاتيجوري، ملي كنقولوا كاتيجوري يعني اصناف. طبعا عندنا الاولى l'analogie, l'insistance, l'atténuation, l'opposition, l'amplification, la substitution. هادو الوغ هنا هاد لي كاتيجوري هما مجموعه ديال لي فيغور دو ستيل، مجموعه ديال لي فيغور دو ستيل اللي كتقارب في المعنى ديالها يعني وكتدخل في واحد لا كاتيجوري. طبعا اول كاتيجوري سي يعني لانالوجي. ملي كنقولوا لانالوجي هي بالعربيه المماثله، المطابقه، التشبيه، المقارنه، التوازي، كلمات يعني كتعني هاد المعنى ديال لانالوجي. دونك شنو هما هاد الكاتيجوري ديال هاد لانالوجي اللي يعني هاد لي فيغور دو ستيل؟ شنو هما هاد لي فيغور دو ستيل؟ اول حاجه نبداو بهاد لا ديفينيسيون ديال l'analogie. Donc هما les figures de style. Alors les figures d'analogie établissent des relations entre deux éléments. يعني عندي عنصرين كنقارن بيناتهم، كنربط بيناتهم او donc établissent des relations. relation يعني relation ديال la comparaison، relation ديال المقارنه. Leur définition. Donc les définitions ديال هاد la catégorie هادي ديال l'analogie فيها des figures de style. هاد les figures de style donc عندنا هنايا les définitions ديال chaque figure de style اللي كتكون او اللي كتدخل تحت هاد المعنى هذا ديال l'analogie. دونك عندنا هنايا la comparaison اللي هي كتعني المقارنه. اش كتعني la comparaison؟ دونك هي rapproche deux termes يعني كنغابروشيو كنقاربو كنقارنوا دو تيرم، كلمتين، عبارتين، جملتين، معنيين، صفتين. comparer et comparant يعني مقارن والمقارن معه à l'aide d'un outil de comparaison باستعمال أداة مقارنة. l'effet recherché. l'effet recherché معناه أن الكاتب ملي كيستعمل ليا هاد لا comparaison اللي هي figure de style كتدخل في لا كاتيجوري ديال l'analogie، اشنو الغرض او لماذا نستعمل هاد لا كومباريزون. ندوزو غنشوفوا هاد لي في ريشيرشي طبعا بور لونسومبل ديال هاد لي فيغور دو ستيل اللي كيدخلوا في l'analogie الكاتيجوري ديال l'analogie. دونك لا فيغور دو ستيل 2 عندنا لا ميتافور. دونك لا ميتافور هي une comparaison، طبعا une comparaison sans outil بدون استعمال الأداة. دو comparaison. الفرق بين لا كومباريزون ولا ميتافور هو ان في لا ميتافور ما عندناش الاداه، الكاتب ما استعملش لينا الاداه. طبعا هنا الاداه ما استعملهاش يعني كاين استعمل لنا اشياء اخرى، استعمل لنا لي فيرب ديتا، افعال كيف تنقولوا الحاله او افعال ديال لا ديسكريبسيون، او يعني يفهم من سياق الكلام بانها هذه راها كومباريزون لكن ما فيهاش الاداه. وغادي نشوفوا كيفاش نعرفوا الا كانت عندنا اون ميتافور وبغينا نعرفوها واش فعلا ميتافور، وكان عندنا طبعا ان فيرب ديتا بحال اتر خير مثال. دونك كنعوضوا داك الفيرب ديتا بعباره كوم، وإلا بقى المعنى صحيح انذاك كنتاكدوا بان هذيك الجمله
هي عبارة عن métaphore. La figure de style الثالثة la personnification. La personnification معناتها تشخيص. Il consiste à donner des caractéristiques humaines à des objets ou là des animaux. معناه كنشدو des caractéristiques أشياء des actions ou là des gestes ou là des mouvements ou là يعني أشياء اللي كيديرها إنسان عندها علاقة بالإنسان. مثلا دي زاكت اللي كيديرهم الانسان، مثلا البكاء، الكلام، انه كيهضر، كينعس، يعني كاع لي زاكسيون اللي كيدير الانسان وكنسقطوهم على دي زوبجي ولا كنسقطوهم على دي زانيمو. دونك هادو لي 3 فيغور دو ستيل ديال لا كاتيجوري لانالوجي. غادي نشوفوا لي في ريشيرشي. لي في ريشيرشي بمعنى اشنو كيقصد لينا الكاتب ملي كيستعمل لينا هاد لي فيغور دو ستيل. طبعا نصغروا شي شويه باش يبانوا كذلك الامثله. فوالا. alors donc la comparaison et la métaphore يعني بجوج donne une image de la réalité du comparé. معناه قلنا ملي كتكون عندنا une comparaison ولا عندنا métaphore معناه عندنا واحد كومباري يعني مقارن وكنقارنوه مع مقارن معه. لي في ريشيرش يعني الغرض من هذه المقارنه هو اننا كنعطيو الصوره الحقيقيه ديال هذاك المقارن من خلال استعمال ديال الفيغور دو ستيل ديال لا كومباريزون ديال لا ميتافور. وغادي نشوفوا كذلك الامثله على هذا المعنى هذا. لا بيرسونيفيكاسيون rend vivant ولا saisissant un objet inanimé. ملي كنستعملوا لا بيرسونيفيكاسيون كيف قلنا هي اننا كنسقطوا دي كاركتيرستيك اللي هما هيومان يعني اشياء كيديرهم الانسان كيديرهم لا بيرسون على دي زوبجي. طبعا وهذيك لي زوبجي بيان سور تيكونوا يعني كيف تنقولوا انانيمي معناتها جامده او غير متحركه او طبعا هنا ملي كنسقطوا عليها هذوك الافعال اللي كيدير داك الانسان انا داك كنقولوا بحال اون رون فيفون يعني كنرجعوا هذوك لي زوبجي على اساس انهم احياء او انهم عباره عن اشخاص. مثال الاول اللي كيعني لا كومباريزون il est bavarde comme une pie. طبعا هنا هي ترتارة معناتها كتكلم بزاف كوم اون بي. كوم اون بي طبعا اون بي هو واحد طائر صغير بحال نقار الخشب طبعا ديك يعني الحركه ديالو ديال انه كيبقى ينقر كيف تنقولوا في الخشب الاشجار. دونك هنا باش نشرحوا او باش نبينوا بان هاد الي دونك هي اللي هي يعني انثى بافارد معناتها تتكلم او ترتارة او كتهضر بزاف. كوم اون بي معناتها مثل طبعا كوم هي الاداه. طبعا هنا الكومباري هو الي الكومبارون هو اون بي اللي هو طائر. الاداه هي كوم والمعنى ديال المقارنه ما بين هاد ال هذه اللي هي الانثى مع هذا الطائر هذا اللي هو نقار يعني كينقر على الخشب وهو يعني الكلام يعني هي إلي بافارد يعني هي ترتارى مثل أو تشبه أو بحال اون بي ذلك الطائر. طبعا هذا ماشي معناه يعني حكم بيجوراتيف إلا بغينا نقولوا على الأنثى أو شيء من هذا القبيل مي فقط اون كومباريزون يعني من الناحية ديال اللغة. دونك لي في ريشيرشي هنا بغينا نبينوا بأن من خلال لأن اي انسان كيسمع هذه الجمله هذه يعني كيعرف هذا الطائر هذا اللي هو اون بي اللي هو الكومبارون اللي هو المقارن معه انا داك غيفهم الحقيقه ديال هاد ال هذه. دونك هذاك الشيء علاش قالوا لنا لا كومباريزون اي لا ميتافور دون اون ايماج دو لا رياليتي دو كومباري اللي هو هنايا ال كيف عندنا في المثال الاول. مثال الثاني دونك لا ميتافور مي سوفونير سون ان البوم. مي سوفونير معناه الذكريات ديالي سون ان البوم. سون سي لو فيرب اتر سي ان فيرب ديتا. ان البوم هو كتاب يعني كتاب صور. طبعا هاد الجمله هادي فيغور دو ستيل ديزين لا ميتافور كتعني لا ميتافور. وكيف قلنا التعريف د لا ميتافور وهي une comparaison sans outil de comparaison يعني comparaison ما فيهاش الأداة.
دونك هنا mes souvenirs sont un album. باش نتأكدوا يعني كطريقة باش نتأكدوا إلا شكينا في أنها واش ميتافور، كنعوضوا هاد الفيرب هذا اللي هو فيرب ديتا، دونك اللي هنا عندنا اتر، كنعوضوه بالأداة ديالكم. الوغ المعنى غادي يولي mes souvenirs comme un album، يعني الذكريات ديالي بحال ألبوم. معنى أنا داك كنتأكد المعنى صحيح طبعا، أنا داك أن هاد الجملة هادي هاد الفيغور دو ستيل راها ميتافور. سي طبعا لا personnification. L'arbre étend ses nombreux bras jusqu'au sol. L'arbre يعني الشجرة، étend c'est-à-dire développe يعني كتمد أو كيفاش نقول كتنشر. Ses nombreux bras طبعا سي nombreux يعني عديدة أو بزاف أو عدة. les bras c'est-à-dire أيادي أو الأغصان. jusqu'au sol حتى يعني الأرض. طبعا هنا l'arbre شبهناها على أساس أنها une personne، لأن الإنسان كيمد الأيادي ديالو، كذلك الشجرة مدات الأغصان ديالها، ودرنا هاد المقارنة ودرنا هاد الانالوجي هذا، واعتبرنا أن هاد l'arbre عبارة عن إنسان، دونك سقطنا عليها هاد العملية ديال أن الإنسان يمد يديه. وكذلك لي بغا يعني اللي هما عبارة عن كيف تنقولوا الأغصان ديال الشجرة. دونك هنا درنا تشبيه على أساس أن هاد l'arbre هادي شخص حي، وطبعا الشجرة هي يعني كائن أو نبات حي، مي هنا اعتبرناها على أساس أنها شخص. هذاك الشيء علاش الفيغور دو ستيل عندنا لا بيرسونيفيكاسيون. ندوزو لا كاتيجوري 2، دونك ابخي لانالوجي اللي هي المماثلة المطابقة المشابهة اللي كتعتبر يعني لا كاتيجوري السهلة. في لي فيغور دو ستيل ندوزو للكاتيجوري 2 اللي هي لانسيستونس. لانسيستونس وهو الإلحاح والتكرار والتأكيد. Les figures d'insistance sont يعني les figures d'insistance هم celles qui vont insister sur le message qui vont le rendre plus évident. Donc هنا هاد les figures d'insistance هما les figures qui veulent insister يعني insister معناتها كيلحوا على le message c'est-à-dire على le contenu على المضمون على الكلام qui vont le rendre plus évident c'est-à-dire كيف تنقولوا mettre en valeur داك لو ميساج او من خلال يعني لو ميساج كنعبروا على واحد الفيغور دو ستيل. غادي نشوفوا هاد الانواع ديال هاد لي فيغور دو ستيل اللي كيدخلوا في لا كاتيجوري ديال لانسيستونس. دونك اول فيغور دو ستيل سي لا ريبيتيسيون. لا ريبيتيسيون وهي التكرار. consiste à répéter les mêmes termes، يعني هي تكرار نفس العبارات نفس الجمل نفس التعابير sans aucune modification lexicale، يعني بدون تغيير ديال الكلمات، معناه نفس الكلمات كتكون كتكرر. L'anaphore il consiste à répéter le même terme de la même expression en début de chaque phrase ou de paragraphe. Alors l'anaphore حتى هي figure de style ديال l'insistance، تعني هي كذلك ريبيتي لو ميم تيرم نفس الكلمات نفس العبارة، لكن بشرط أنهم يكونوا اون ديبي دو شاك فراز، يعني في بداية ديال شاك فراز او دو باراغراف. مثلا إلا كان عندنا ان تكست، طبعا عندي لا فراز الأولى فيرغول، لا فراز الثانية فيرغول، لا فراز الثالثة أو لا نقطة، فراز الثانية فراز الثالثة انسي دو سويت. دونك عندي لا بونكتوياسيون. هادوك لي فراز خص البدايه ديالهم يعني الجزء الاول هو اللي يكون تكرار، يعني كاين في جميع ديال هاد الجمل هادو، بينما هنايا لا ريبيتيسيون ما كيهمش انها تكون في البدايه او في الوسط او في الاخير. علاش هنا لانافور؟ لان هذا الامر هذا كيتعلق بسكون نابيل لا فورم ديال هاد لا فراز هذا. مثلا كيكونوا عندي ابيات شعريه، عندي البيت الاول الكلمه الاولى ديالو، البيت الثاني الكلمه الاولى ديالو، البيت الثالث الكلمه الاولى ديالو، انا دا كنقول كذلك سي انافور. لينيميراسيون دونك هي فيغور دو ستيل كذلك ديال لانسيستانس. هنا لا ريبيتيسيون بو امبورط لا بلاص ولا البلاصه فين تكون هاد الكلمه ولا هاد الجمله ولا هاد العباره. هنا لا ريبيتيسيون بشرط انها تكون في الاول. هنا لينيميراسيون كتعني هي التعداد، والتعداد معناه كنا كيكونوا عندي مجموعه ديال لي زيليمون، مجموعه ديال الاشياء، كندير نستعمل فاصله يعني فيرغول اي
et. Il consiste à énumérer plusieurs éléments. Donc, نشوفوا maintenant l'effet recherché. يعني هاد les figures de style ديال l'insistance علاش كيتستعملوا وشنو الغرض منهم ونشوفوا كذلك الأمثلة باش نفهموا مزيان. La répétition, l'anaphore et l'énumération يعني هاد les figures de style permettent تسمح d'insister sur l'élément répété ou énuméré. يعني ملي كنديروا التكرار او كنديروا تعداد معناتها عدة مرات معناه كنركزوا انذاك على ذلك ليليمون اللي كيف تنقولوا مكرر. شوفوا المثال الاول على لا ريبيتيسيون puis de la foule et de la foule. طبعا هذه لا بارتي الاولى اون فراز، عندنا هنايا دو لا فول، هنا اون فراز اخرى ولا بغينا نقولوا اون بارتي دو لا فراز مي هنا ديليميتي بار دي فيرغول دونك دو لا فول، وهنا اي دو لا فول يعني اي دو لا فول يعني معاوده ثلاثه ديال المرات. معناه ان الكاتب ملي كيقول لنا دي فراز كوم سا يعني كيبغينا حنا نركزوا على هاد المعاني اللي نستعملها وداير ليها التكرار باش نفهموها وباش نعطيوها قيمه ونعطيوها الحجم ديالها. بالنسبه للانافور شاك جور شاك اور شاك مينوت، الوغ هنا في هاد لا بارتي الاولى شاك جور دونك عندي شاك، هنا لا بارتي الثانيه عندي شاك اور دونك عندي شاك يعني كيف قلنا في البدايه، وهنا شاك مينوت عندي كذلك شاك. شاك مينوت افي سون ايدي دونك هاد العباره هذه الثالثه يعني الكلمه الاولى اللي هي شاك دونك هذه انافور. طبعا هذه ريبيتيسيون وهذه انافور. علاش انافور؟ لان في البدايه. مثال الثالث على l'énumération. Je veux un homme fort, beau, généreux et intelligent. Donc هنا je veux un homme fort, beau, généreux et intelligent. معناه قلنا أنا أريد أو يعني un homme إنسان أو رجل fort قوي beau يعني وسيم généreux كريم et intelligent وكذلك ذكي. لكن هنا لاحظوا أن كلمة fort اللي هي adjectif كتوصف لي homme، beau adjectif كتوصف لي كذلك homme، généreux adjectif كتوصف لي homme et intelligent aussi adjectif كتوصف لي homme. فقط هنا عندنا فيرغول فيرغول اي. هاد لا فورم هاد الشكل هذا كيتسمى انيميراسيون، كذلك بشرط ان الكلمات يعني اللي ما بين لي فيرغول و اي خصهم يكونوا من نفس النوع، مثلا دي زادجيكتيف ولا دي فيرب ولا دي نون. طبعا كيف قلنا ليفي ريشيرشي سي كو لا ريبيتيسيون لانافور اي لينيميراسيون كيسمحوا لي انني انسيستي على ديك الكلمه اللي درنا لها التكرار. نشوفوا دابا لا كاتيجوري 3 اللي هي l'atténuation. alors l'atténuation معناتها التخفيف، l'adoucir donc adoucir ولا كيف تنقولوا faiblir ولا diminuer ولا réduire. les figures d'atténuation consistent à adoucir معناتها تلطيف par élégance يعني بأدب بمستوى ou par pudeur une affirmation c'est-à-dire جملة أو تأكيد أو لا عبارة حقيقية. دونك شنو هما لي فيغور دو ستيل اللي كاينين في هاد لا كاتيجوري ديال لاتينياسيون؟ عندنا لوفيميزم وعندنا لا ليتوت. دونك لوفيميزم سي كوا؟ سي consiste à employer une expression adoucie يعني كنستعملوا عبارة يعني يعني لطيفة أو بغينا نقولوا ناعمة أو بغينا نقولوا مخففة ou un mot طبعا pour évoquer une idée désagréable باش نعنيو une idée يعني فكرة أو معنى désagréable معنى خايب أو معنى قاصح في المعنى دونك triste حزين أو لا brutal يعني وحشي أو قاسي. La méthode consiste à dire le moins pour exprimer le plus. طبعا هنا كنقولوا كيف تنقولوا شويه باش نعنيو بزاف. C'est laisser entendre plus qu'on ne dit pas. Elle est toujours construite à l'aide d'une négation. طبعا هنا الشرط اننا كنستعملوا فيها la négation معناتها النفي. دونك نشوفوا les faits recherchés ونشوفوا كذلك الامثله. Donc, l'euphémisme a pour effet de dissimuler une idée brutale. طبعا parmi les conventions ديال مثلا la communication
كاينين دي فراز اللي كيكونوا ولا عبارات ولا افكار ولا معاني اللي تيكونوا قاصحين في المعنى، والدور ديال الفيغور دو ستيل سي اننا نقصوا من ذلك المعنى، يعني نعبروا على نفس الميساج مي باسلوب كيف تنقولوا ادبي، اسلوب نقي، اسلوب يعني فيه تخفيف من المعنى. علاش؟ يعني باش ما يكونش الوقع ديالو قوي او لا كيف تنقولوا قاسي على اللي كيتلقى هاد الميساج هذا ولا هاد لانفورماسيون هادي، سورتو في دي مومون تريست بحال مثلا انسان غنشوفوا المثال. Donc, l'euphémisme a pour effet de dissimuler une idée brutale, désagréable ou jugée inconvenante. يعني عبارة ما يمكنش نقولوها، طبعا كنقولوها بطريقة أخرى، بطريقة مخففة، بطريقة مؤدبة، بطريقة ناعمة. Permet d'atténuer la réalité désignée. طبعا كتكون عندنا une réalité وحنا كنقصوا منها، donc atténuer c'est-à-dire adoucir et affaiblir. Donc l'euphémisme il nous a quitté. طبعا هذا المعنى ديال il nous a quitté كنقولوا تركنا أو ذهب أو تخلى عنا أو إنسان مشى. au lieu de dire il est mort، عوض أننا نقولوا أنه راه مات. طبعا لأن كلمة الموت يعني شيء يعني صعيب كيف تنقولوا، ما تنقولوهاش ديريكتومون، مي تنقولوها دو فاسون يعني فيغوري، دو فاسون نستعملوا الفيغور دو ستيل. وهاد العملية هذه كتسمى لوفيميزم. بالنسبة لليتوت je ne suis pas très content. طبعا هنا c'est-à-dire dire moins pour exprimer plus، يعني كنقول شويه باش كنعبر على اكثر. طبعا لا نيغاسيون كتعني ملي كنستعمل لا نيغاسيون معناتها كنقول شي شويه وهذاك المعنى اللي تنقول انا تنقصد اكثر منه. دونك جو سوي ميكونطون، المعنى ديال جو نو سوي با تري كونطون انا لست يعني فرحا ماشي فرحان بزاف، باش نقصد المعنى ديال جو سوي ميكونطون ولا جو سوي تريست. داكوغ، لان كلمه هنا je ne suis pas très content c'est-à-dire لأن content كتعني الفرح، وهنا عندي la négation donc كنقصد العكس ديالو، donc je suis mécontent ولا je suis triste. نشوفوا la catégorie 4. Alors la catégorie 4 c'est l'opposition. donc l'opposition هي التضاد، هي العكس، هي la منطق. Il s'agit de rapprocher dans un même énoncé de mots ou deux idées qui s'opposent par le sens. يعني كنجمعوا كلمتين، عبارتين، جملتين، فكرتين اللي كيتعارضوا في المعنى في نفس الجملة. غادي نشوفوا شنو هما لي فيغور دو ستيل اللي كيسمحوا لي انني نعبر على هذا المعنى هذا avec أمثلة bien sûr. donc أول فيغور دو ستيل ديال l'opposition c'est l'antithèse. المعنى ديالها rapproche de mots كلمتين dans une relation d'opposition، واحد العلاقة ديال rapport ديال l'opposition au sein d'une phrase في نفس الجملة. l'oxymore on rapproche deux termes de sens contradictoire كلمتين عندهم المعنى متناقض متضاد dans un même groupe de mots في نفس مجموعة. l'antiphrase c'est une figure de style qui consiste à dire le contraire de ce que l'on veut dire، يعني كنقولوا العكس ما نريد أو ما ننوي أن نقوله أو نعبر عنه. l'antiphrase est utilisée pour mettre en valeur l'ironie. طبعا هذا غالبا كتكون مرتبطة بالإيروني، الإيروني بمعنى الاستهزاء أو لا السخرية. نشوفوا لي في ريشيرشي ونشوفوا كذلك الأمثلة ديال هاد لي فيغور دو ستيل ديال لوبوزيسيون. لو سمحوا لي لأن كنكبر شي شوية باش يكون وضوح بالنسبة للناس اللي بتاتر عندهم مشاكل في انهم يعني ما كيشوفوش كتابه صغيره او الالوان او ما الى ذلك. طبعا l'antithèse met en évidence un contraste, un conflit, une opposition. طبعا التعبير على conflit نزاع يعني تضاد العكس contradiction ما الى ذلك. l'oxymore crée une nouvelle réalité, produit un effet de surprise يعني مفاجأة. الفات اننا كنستعملوا كلمتين في نفس الجمله، كلمتين متضادتين في المعنى. والانتيفراز بروفوك اي سوتيان ليغوني. طبعا كيف قلنا انها كتعاون وكتعبر على ليغوني اللي هو الاستهزاء والسخريه. المعنى ديال لانتيتيز ا بير افار فيس بروديغ. طبعا بير افار فيس بروديغ. بير طبعا هنا عندنا كلمه بير وهنا عندنا كلمه فيس، معناها عندنا هنايا طرف جمله وهنا طريف ديال الجمله، وعندنا كلمه افار وعندنا كلمه
بروديك يعني متضادين فيما بعضياتهم. كلمة بير وهنا فيس. طبعا هنا الجملة هاد المعنى كامل عندها معنى، وهذا الطريف هذا عنده معنى، وهذا الطريف عنده معنى وحده. مي العلاقة ما بين هذا الطرف هذا وهذا الطرف هذا سي كو هذا فيه واحد الكلمة وهذا فيه هاد الكلمة وهاد الكلمتين متضادتين. طبعا متضادتين ليس بمعنى يعني التضاد اللي مفهوم بمعنى التضاد أدبي، لأن ملي تنقولوا بير يعني أب كنقولوا فيس، نقدروا نقولوا مثلا يعني مير نقولوا اون في. طبعا المعنى الأدبي يعني من ناحية نقدروا نقولوا السين أو لا مثلا هذاك الأب هذاك الابن ما إلى ذلك. بالنسبة للوكسيمور دونك المثال لوكسيمور إيتيوكل إيبولينيس. يعني إيتيوكل إيبولينيس بالنسبة لي زاليف ديال أولى بكالوريا يعني في لو بروغرام ديال الفرونسي كاينين دوك لي رومون ديال لا بواط ا ميرفاي ديال أحمد الصفريوي، أنتيغون ديال جون أنوي اي لو ديرني جور دان كونداني ديال فيكتور ايغو. دونك هنا أنتيغون إيتيوكل إيبولينيس يعني جوج خوت ديال أنتيغون. دونك هنا إيتيوكل إيبولينيس les deux frères ennemis qui se sont entretués pour la couronne. طبعا هنا les deux frères ennemis هنا كلمة frère وكلمة ennemi يعني الأخوين العدوين. طبعا كلمة أخ وكلمة عدو كلمتين متضادتين وحدة بعضياتهم. يعني الشرط طبعا هنا باش نفرقوا ما بين لونتيتيز وما بين لوكسيمور سي كو لوكسيمور الكلمتين المتضادتين اللي هي frère et ennemi حدا بعضياتهم يعني متابعين juste après ماشي مبعدين. par contre في l'antithèse مبعدين. Étiocle et Polynès les deux frères ennemis qui se sont entretués pour la couronne يعني قتلوا بعضياتهم على la couronne يعني العرش وعلى الحكم ما إلى ذلك بالنسبة للناس اللي كيعرفوا القصة. سي المثال ديال l'antiphrase en plus du mensonge il a d'autres qualités يعني إضافة إلى الكذوب عنده إيجابيات أخرى. طبعا المقصود هنا يعني باين يعني شي شخص كنعبروا على ليغوني لأن الشخص اللي كيكون عنده المونسونج تيكون عنده الكذب ما يمكنش يكون عنده إيجابيات. Alors donc نشوفوا la catégorie numéro 6 l'amplification. donc l'amplification هي التضخيم هي العكس ديال l'atténuation اللي هي التخفيف. donc هنا c'est التضخيم يعني l'exagération. c'est les figures d'amplification consistent à accentuer la force ou la violence d'une idée ou d'un sentiment يعني التعبير بشكل كبير مبالغ فيه. نشوفوا les figures de style ديال هاد la catégorie. طبعا عندنا l'hyperbole la gradation. l'hyperbole هي l'exagération aussi c'est synonyme consiste à exagérer l'expression d'une idée ou d'une réalité afin de la mettre en évidence. طبعا l'exagération في واحد العبارة في واحد المعنى في واحد l'information في واحد الميساج باش نخرجوه أو نبينوه أكثر أو نعطيوه قيمة أو. la gradation معناتها التدرج. وهنا كنقصدو التدرج معناتها التدرج ولكن في نفس المعنى. est une succession ordonnée de termes يعني توالي ترتيب تتابع d'idées أفكار و de sentiments أحاسيس. on parle de gradation ascendante lorsque les termes sont de plus en plus forts et de gradation descendante lorsque les termes sont de plus en plus faibles. معناه gradation واش ascendante ou la descendante. ascendante ça veut dire يعني تزايدية و descendante معناتها كيف تنقولوا تناقصية يعني تنازلية. Donc, l'hyperbole et la gradation permettent d'amplifier. Amplifier, c'est d'exagérer la réalité désignée dans la phrase. نشوفوا les deux exemples. Donc, بالنسبة l'hyperbole, عندنا mourir de rire. mourir de rire يعني expression كنقولوها في الحياة ديالنا اليومية كيف تنقولوا بالعربية قتلنا بالضحك أو كنموت مثلا كنقول موت بالجوع. أو طبعا باش نعبر على داك الضحك كتير كنقول هاد العبارات كوم سا. دونك موغير كان اكزاجيري ولا كنقول مثلا اموت من الجوع معناه انني فيا واحد الجوع كبير جدا مبالغ فيه. بالنسبه لا غراداسيون ملي كنقولوا chaque heure chaque minute chaque seconde
دونك هنا كل ساعة، كل دقيقة، كل ثانية، وطبعا هنا ساعة قل منها ثانية، وثانية قل منها عفوا دقيقة، ودقيقة قل منها ثانية، معناه المعنى تنازلي. دونك هذه اون غراداسيون ديسوندونت. معناه ملي كنقولوا شاك اور، شاك مينوت، شاك سكوند، يعني كاين واحد التأكيد على هذا التدرج هذا في هذا نفس المعنى. دونك غادي نشوفوا غادي نشوفوا آخر كاتيجوري لا سبستيتيسيون. دونك لا سبستيتيسيون c'est-à-dire التعويض، سي يعني كيف تنقولوا le remplacement. Les figures de la substitution يعني تعويض أو معنى بمعنى آخر، يعني كنقولوا واحد المعنى باش كنقصدوا معنى آخر. Les figures de la substitution consistent à remplacer un mot ou une idée par un autre mot ou une autre expression. هي ملي كنعوضوا كلمة ولا فكرة بكلمة أخرى ولا عبارة أخرى qui va apporter une nuance ou un effet inattendu. معناه كتعطينا une nuance يعني معنى آخر pardon ou un effet inattendu يعني تأثير آخر جديد. La métonymie, donc أول figure de style ديال la substitution. Donc la métonymie remplace un terme par un autre terme qui ne désigne pas la même chose mais qui lui est lié par un rapport logique. معناه كنقولوا واحد الكلمة أو عبارة باش نقصدوا أشياء أخرى، لكن هذه الكلمة يعني اللي كنقولوا مع الكلمة اللي حنا يعني والمعنى اللي كنقصدوا كاينه غابور، كاينه علاقة منطقية. غادي نشوفوا أمثلة. La synecdoque donc consiste à utiliser la partie pour le tout، يعني كنتكلم أنا على الجزء ولكن كنقصد الكل، ou le tout pour la partie، أو كنقول الجزء الكل عفوا كنقصد الجزء. Dans la synecdoque je prends le plus pour le moins ou le moins pour le plus. بالنسبة لا périphrase consiste à remplacer un mot par sa définition، معناه عوض نستعمل واحد الكلمة كنستعمل التعبير ديالها أو التعريف ديالها ولا عبارة اللي هي طويلة وكتعبر عليها. Dire en plusieurs mots ce qu'on pourrait dire en utilisant un seul terme، يعني كنستعملوا الشرح ولا كتسمى البيريفراز. Donc نشوفوا l'effet. Donc la métonymie permet une désignation plus imagée, une concentration de l'énoncé. La synecdoque contribue à donner une vision fragmentée de la réalité. معناه هنايا كنجمعوا في المعنى وهنا كنقصروا او كيف تنقولوا لا رياليتي فراغمونتي يعني على شكل اجزاء la partie pour le tout le tout pour la partie. L'exemple: le soir la maison retomba dans le silence. يعني في المساء البيت نام سقط من يعني الناس dans le silence يعني في الصمت c'est-à-dire الناس. هنا قال لنا la maison دونك هذه فيغور دو ستيل لا ميتونيمي ما كيقصدش لينا لا ميزون، يعني كيقصد لينا لي جون كي هابيت لا ميزون. وطبعا ما بين لي جون كي هابيت لا ميزون ولا ميزون كاين ان رابور لوجيك، سي كو هاد الناس هادو كيسكنوا في هاد البيت هذا. ملي تيكونوا دي ريلاسيون لوجيك كوم سا، دي رابور لوجيك كوم سا، يعني الكاتب كيستعمل شي شويه د الفن، شويه د الادب، شويه د الفيغور دو ستيل كيعبر لينا بهذه الطريقه هذه. دونك هذه كتسمى ميتونيمي. بالنسبة للسينيكدوك il découvrait de nouveaux visages، يعني اكتشف وجوها جديدة. طبعا هنا المعنى وجوه جديدة، مي الوجوه طبعا وجوه ديال أناس، دونك باش يقصد لينا ناس جديدين، ناس جداد، تكلم لينا على كلمة وجوه. دونك بور ديزيني دي بيرسون نوفيل، أشخاص. وهنا الوجه هو فقط جزء من الشخص، دونك هو كيقصد لينا الشخص كامل ولكن قال لينا وجوه جديدة. هو دي زانيمون pour désigner le lion، يعني باش نقولوا le lion اللي هو أسد الغابة كيتسمى كذلك. يعني هاد لو lion الشرح ديالها définition ديالها سي لو روا دي زانيمون. دونك الفيديو ديالنا سالا les catégories type et définition de 16 figures de style. يعني شفنا les catégories، شفنا les types يعني الأنواع ديال les figures de style، les définitions ديالهم، وشفنا كذلك الأمثلة يعني pour chaque figure de style. قناة ألفا تي بي فرونسي تشكركم على مشاهدة هذا الفيديو هذا وجميع فيديوهات ديالها. ميرسي، à très bientôt في فيديو قادم إن شاء الله.